هذا البرنامج يقدم لكم برعاية رويبا. تابعوا هذا البرنامج برعاية أوريدو. أوريدو، عيش الإنترنت. إنتاج محتويات يقدم لكم هذا البرنامج. Un deux test ما فهمناش وش كاين، الصو ما كاش، تجي تشوف غير الهبال يدور يدور. والساقي معنق الباقي لابسين ال combat، والياقوت وقف متواقي راجلي راهو en bas. حنفي الدخلي هذا ماشي mariage، هذا يا زوالي باين ما عندوش bagage. شلبي يدير ال son، كاين غنية جديدة، اختك من الدوران اختك من الشيتا. شلبي شلبي اختك من الشيتا، حنفي حنفي خدمة راهي ميتة. والساقي والباقي والفيرمو وينتا، والياقوت اللي تلاقيه ديرو في الليستا. لا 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 لا. ريح ريح بزاف الشتاء بزاف، عباك اليوم هذا ثبت روحك. انا كنت في هذه الحية هذه اليوم عندنا نهار vraiment chargé، parce que عندنا واحد ال chanteur عظيم، ها الاستاذ فافاروتي. هدايا دار la Russie وش بيك، oui école، وهذا يغني لوبيرا ودار كاع العالم وش بيك، هو حاجة وش بيك. لكن الموسيقى كيف تيجونكليها، يجونكلي بها خو double croche هذوك ما كاين والو، فهمت؟ اسمع لازم نكونوا اليوم في قمة. اسمح لي استاذ حنفي، مع كل احتراماتي ما شكيتش نكونوا اكثر من القمه ديالك. قمة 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 قمة. نزوج كام لا لا زيد تجيبوا المهابل مسلمين متشنشفين. اقعدي اقعدي، واش داك ليه؟ واش داك ليه؟ واش كاين؟ ايوا ها؟ خلعني. خلعك انت اللي خلعتينا، parce que هو هذا استاذ عظيم، الاستاذ فافاروتي، هذا يغني لوبيرا وش بيك. مع من راني نهضر مع الله العظيم قش بخته كاع. هيا نبداو 3 2 1. السلام عليكم. استنى استنى، ها يا اسمع مو وراك رايح؟ يا خو عندي fuite جيت نريكليها عندكم راهي مغلوقه. الى حاجة صغيرة 2000، الى حاجة خشينه 5000. خليه يدخل بيبي نتايا. اسمع لا ثقيلة لا خفيفة يا jeune، عبالك toilette publique هنايا. يا راح عفنا رانا خدامين. شوف حاجي كاع رانا خدامين وعندكم fuite ولازم نريكليها parce que راهي مغلوقه عند الجيران. وين fuite عندي؟ ايه لا لا غلط، بالك شوف حانوت واحد اخر. si راهي مغلوقه واش بيك، راني نقول لك راهي مبوشيه. سبحان الله. اسمع اسمع يرحم باب دكتور تبوشينا كاع الخدمة تاعنا. هيا طير طير، هيا طير سامحنا. ايه واش عليه؟ الو خالتي الجوهر. ها ما خلانيش نخدم. ما خلاص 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 خلاص. عاود كالمه. خلاص هيا bisous. bisous. يما Un deux test. طب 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 اسمح لي مسيو، اسمح لي مسيو. الله يا ربي يا ربي. اسمع يا جماعة، تقبت انا كثير في الحاس، ما نقدروش نخدموا هكذايا. c'est normal تسمع الحاس، علاش انا نخدموا ب les cotons-tiges هنايا؟ الحالة راهي مغلوقه. يا راك تشوف بلي راهي مغلوقه الداخل، سرحها وخلينا نخدموا هنا. او تيك يا ودي، هنا راهي ماشي مغلوقه تاع هاد الجهة، تاع هذيك الجهة. اسمع ما تمسخش بيا والله يا jeune، انا قدرك على كل حال، انت بالك تكلك ولا انا قلت لك باللي كل واحد spécialité تاعو، انت spécialité قوادس، حنا spécialité العالمية ولوبيرا. تما جيتك كل قادوس والحس ديالو، تعرف la chasse d'eau علاش يعيطوا لها la chasse d'eau؟ Parce que تعطي لك d'eau. تبعني. هادي mi. هادي sol لخاطرش do do sol. Voilà هاك فهمتني. مسيو حنفي هنا كل طير الغا بالغا. Oui شوف دوك طيروا في زوج نضربكم بالقوات نتمع معكم انا. او الو خالتي الجوهر. بلا ما تعيط لخالتي الجوهر، دوك انا نعيط لمولات الشي يا اخي اختي هي تخليك تريقليها. ايوا هادي عدسي. الو صبيحة. راك واجد قادوسه. 3 2. حبس حبس روح من امشي عفط خي كاع مهابل كاع على جالك. C'est bon ها انا كملت الداخل والداخل لا دوكا شكون اللي حيخلصني؟ الشلابي. شلابي عنديش كاع. شلابي نعم c'est bon راني كملت. ولا مسيو حنفي. شوف انا خاطري الكذب بصح صدقني غير راه مسافر. مسافر والله غير راه مسافر. Bon مسافر هذا هو مسافر. ها قلت لك خاطرني الكذب انا. Un deux test ما فهمناش وش كاين ال son ما كاش، تجي تشوف غير الهبال يدور يدور. والساقي معنق الباقي لابسين ال combat والياقوت وقف متواقي راجلي راهو en bas. انا في الدخلي هذا ماشي mariage، هذا يا زوالي باين ما عندوش bagage. شلبي دير ال son كاين غنية جديدة، اختك من الدوران اختك من الشيتا. شلبي شلبي اختك من الشيتا. حنفي حنفي خدمة راهي ميتة. الساقي والباقي وال virement وينتا والياقوت اللي تلاقيه ديرو في الليستا. قدم لكم هذا البرنامج برعاية رويبا. تابعتم هذا البرنامج برعاية أريد أعيش الإنترنت. قدم لكم هذا البرنامج برعاية إنتاج محتويات.